نحن ياس وعزومنا بصرار وتلقى الجلد بنفوسنا مقرة سردار الفلاح يتبع سنيار في الشدة والرخا دوم تحت أمره ولي في ثرى أبو خالد خذ الأمسار ما يشكي البأس هو لعيوننا قرة درعا للوطن وسيفا على الأشرار وقلبا للرجال اللي يتبره يعلم ريح من الغيث مدرار ويزجي قبر منه للودك زرة عبر قصيدة في سموك كاملة الشعر عيار ما يوفي كل قصيد تعجز بصوف اللي كتب وأنا منه تنصف سموك في الشعر عما تريد.